السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ حمزة. حنا دائما في إطار المراجعة الشاملة الدرس الثاني لو سيستيم تريفازي. شفنا لو سيستيم مونوفازي بيان سور، دابا لو سيستيم تريفازي. Très bien, donc comme toujours نبداو بلو بلان ديال نوتر كور. غادي نشوفوا une petite introduction, la différence entre le système monophasé et le système triphasé. غنشوفوا le couplage des charges triphasées. Après غنشوفوا le bilan de puissance bien sûr أي أهم حاجة. Après. Et quatrièmement, bien sûr, on l'amélioration de le facteur de puissance. Quand on a le plan de triphasé, c'est le plan de monophasé. Donc, vite fait, on commence par l'introduction. Qui dit système triphasé, le système monophasé, c'est le prise d'électricité. قلنا لك كيكون خارج منه جوج ياك كيكون خارج منه فاز ونوتر، وهذيك الحديده اللي كنسميوها لا تير. هاد اللعيبه اللي كنا كنسميوها لا تير اللي كنهضروا حنا غالبا بهذا لو سامبول هذه بيان سور بور لا بروتيكسيون. تنشوفوا بيان سور في البروتيكسيون لو سيستيم تريف. هذا لو سيستيم مونوفازي كنا كنقولوا فاز نوتر، كنا كنقولوا فاز اي نوتر. هذا لو سيستيم، هذا ريزون مونوفازي ياك. عاد بيان سور هنايا اون برونش واحد لا شارج مونوفازي. هذا كي دي شارج مونوفازي يعني اون امبيدونس كومبلكس زد. دونك هذا هو لو سيستيم مونوفازي. لو سيستيم تريفازي ماشي هو هادشي. لو سيستيم تريفازي كتلقاه بيان سور غالبا في لي زونتربريز. شوف هذا كتلقاه غالبا في لي زونتربريز في لي سوسيتي الكبار متفقين، بحال مثلا لي سوسيتي مثلا لوجين ديال كوزيما ولا ديال سونتراليتير اكسيتيرا. دونك لي زونتربريز كي دوموند بلوس دو بويسونس، سي فيغي بويسونس اكبر. دونك هذا كتلقى عنده شحال؟ كتلقى عنده 4 ديال لي بورن، كتلقاه داير بحال هكا 1 2 3 وعاد كتلقى عنده 4 وكتلقى عنده هنايا بيان سور الثالثه. متفقين؟ كتلقى عنده 4 اللي كتلقى عنده بيان سور. هذه هي لا تير، توجور هذه هي لا تير، هذيك الحديده ياك، هذه هي ديك الحديده ديال لا تير ديال لا بروتيكسيون. وكتلقى عنده تريفازي. ما معنى تريفازي؟ يعني عنده 3 فاز. شوف هذا مونوفاز اللي كنا كنقولوا فاز نوتر، هذا تريفازي غيكونوا خارج منه 3 1 2 3. دونك هذيك تسمى لا فاز ال1، هذيك تسمى لا فاز ال2 وهذيك تسمى لا فاز ال3. وبيان سور كيكون عندنا لو كاتريام فاز اللي هو لو نوتر. غنديرو هنايا وهنا بيان سور كيكون عندي لو نوتر. فوالا هذا هو لو نوتر صافي. هذا دونك هذا تريفازي. بيان سور هنا شوف في ان ريزو، هذا في ان ريزو تريفازي، ريزو تريفازي. Alors, sur un réseau triphasé, on branche soit des charges monophoniques, on charge un récepteur, soit des charges monophasées ou bien des charges triphasées. On peut brancher des charges monophasées ou bien des charges triphasées. Les charges triphasées, bien sûr, les couples, on couple on va نشوفوا bien sûr le couplage في la partie numéro 2. عاد كنبرونشيو مع سيستم تريفازي. الا كانت عندي اون شارج مونوفازي غيخافني غير فاز نوتر. يعني شارج مونوفازي يعني دي بول، يعني واحد ليكستريميتي غتكون لاصقه فورسيمون في النوتر ولوطخ اكستريميتي غتكون لاصقه اما في لا فاز 3 اما في لا فاز 2 اما في لا فاز 1. لانه حنا خدامين، نسيت ما كتبتش لكم هذه لو سيستيم تريفازي ايكيليبري. صافي حنا خدامين لو كا ايكيليبري. الوغ ما معنى كا ايكيليبري؟ الوغ شوف معايا كيف ما قلنا هنا جو بو برونشي دي شارج تريفازي كوم جو بو برونشي لي شارج تريفازي مونوفازي ou bien تريفازي. ما معنى شارج تريفازي؟ ما معنى سيستيم تريفازي ايكيليبري؟ وهو شوف معايا ديجا لا طونسيون اللي كتكون ما بين الفاز والنوتر كتسمى طونسيون سامبل. بحال مثلا في هذه الحاله شنو هي لا طونسيون؟ هذه راه طونسيون في 3. شوف غنسميها مينيسكول، يعني راه بحال كتبت لك، شوف ملي كنكتب لك في 3 مينيسكول راه بحال كتبت لك في 3 دو تي، يعني راه فالور انستونطاني. صافين؟ دونك هذا الطونسيون سامبل الاولى، هذا الطونسيون سامبل الثانيه اللي غنسميه في 2 وهذا الطونسيون سامبل الاولى اللي غنسميه في 1. هاد لي طونسيون سامبل سو سون دي طونسيون شوف سيستيم تريفازي ايكيليبري التيرناتيف، وغنخدموا لو كا سينوسويدال. صافين؟ c'est-à-dire هاد V1 و V2 V3 ce sont des signaux alternatifs sinusoïdales, donc عندهم une valeur efficace. de même شنو عندي ثلاثه. شوف عندي دي طونسيون ما بين الفاز والنوتر، وعندي اوسي دي طونسيون ما بين الفاز والفاز. طونسيون شوف طونسيون اللي كيكون ما بين الفاز والنوتر في التريفازي اشنو غنسميها؟ هادشي في المونوفازي هادشي طونسيون فاز نوتر كيتسمى طونسيون سامبل.
ياك وكرمزوا لي بالفي الفالور افيكاس. طونسيون فاز لا طونسيون اللي كيكون ما بين لا فاز ولا فاز كتسمى طونسيون كومبوزي. ياك وكرمزوا لي باش كرمزوا لي ب صافي. On démontre que la tension U, العلاقة ما بين tension simple و tension composée هي U égale racine تربوز V وهادي غنسمى العلاقة رقم واحد. شوفوا معايا في المونوفازي، شوفوا معايا في المونوفازي عندي اون بويسونس بي ياك غنسميها بي مونوفازي، وهنا عندي اون بويسونس غنسميها بي تريفازي. لا بويسونس اون تريفازي elle est plus meilleure que la puissance en monophasé. صافي. Très bien. دونك قلنا كاينين دي طونسيون عشان كومبوزي. كيفاش كنلقى لي طونسيون كومبوزي؟ كنكتب 1 2 3. دونك شنو هما لي طونسيون كومبوزي اللي عندي هنا؟ عندي الطونسيون U1 2 ها هي طونسيون U1 2، عندي الطونسيون U3 2، طونسيون U2 3 باردون U1 2 U2 3 طونسيون U2 3، وعندي الطونسيون U3 1 طونسيون U3 1. تري بيان. نحاولوا نرسمهم هنايا بالاسود. دونك U1 2 فين هي؟ U1 2 U1 2 بيان سور. راه شوف معايا راه مينيسكول، يعني راه بحال كتبت لك U1 2 دو تي، هادو راه لي فالور انستونطاني. دونك U1 2 يعني شاده ما بين لا فاز 1 ولا فاز 2، ما بين لا فاز 1 ولا فاز 2. U2 3 ها U2 3 هي هادي. U2 3 شاده ما بين لا فاز 2 ما بين لا فاز 3. U3 1 فين U3 1 ها U3 1 U3 1 غتكون العكس، يعني شاده ما بين 3 والواحد، شاده ما بين 3 والواحد. ديما الرقم الاول هو فين كيشير لا فليش. لا فليش ديال لا طونسيون ديما يعني كتشير بيان سور الرقم الاول. صافي. دونك عندي ملي كنقول لك ان ريزو تريفازي ايكيليبري سيتادير 3 لي طونسيون سامبل 3 لي طونسيون كومبوزي. هاد لي طونسيون سو سون دي طونسيون التيرناتيف سينوسويدال ياك حنا غنقولوا ماشي ايكيليبري. لا فالور افيكاس ديال طونسيون كومبوزي ايكال راسين 3 لا فالور افيكاس تاع طونسيون سامبل. الوغ ما معنى لو كا ايكيليبري؟ انا نحط لكم هنايا ايكيليبري ما خاصنيش ندخل في بزاف هاد الديتاي هذا. دونك ايكيليبري يعني الطونسيون V1 V2 V3 عندهم لا ميم فالور افيكاس et ils sont déphasés les unes des autres de pi sur 3. Ça fait. Et bien sûr U1 2 U2 3 U3 1 تا هما غيكونوا دي طونسيون. حيت شوف معايا ملي كنقول لك انا مثلا U1 2 شنو U1 2 شنو مثلا U1 2 U1 2 راه هي V1 moins V2 وشنو U2 3 راه هي V2 moins V3 وشنو U3 1 هي V3 moins V1. يعني je vais construire des tensions composées à partir des tensions simples. Il est que les tensions simples équilibrées, راه حتى les tensions composées اللي جبدناهم من les tensions simples هما غيكونوا équilibrés. Alors même على U1 2 U2 3 U3 1 équilibrés يعني حتى هما عندهم la même valeur efficace et ils sont déphasés les unes des autres de pi sur 3. de pi sur 3 يعني 120. هذا هو الديفازاج اللي كاين ما بين les tensions simples وما بين les tensions composées 120 degrés. هذه بالراديو وهذه بالدغري. دونك الديفازاج شوف الديفازاج ما بين لي طونسيون سامبل 120 وعندهم لا ميم فالور افيكاس. الديفازاج ما بين لي طونسيون كومبوزي 120 وعندهم حتى هما لا ميم فالور افيكاس. صافي مزيان. ولكن الديفازاج ما بين طونسيون سامبل و طونسيون كومبوزي هو على 6. دونك هذا شنو هو؟ اش غنسمي هذا؟ شوف الديفازاج ما بين كومبوزي و كومبوزي هو الديفازاج ما بين سامبل و سامبل هو 2 بي sur 3. الديفازاج ما بين كومبوزي و سامبل او لا سامبل و كومبوزي هو بي سور 6 30 درجه 120 درجه بي سور 6. هذه سي اون انتروداكسيون طويله. هاد الانتروداكسيون عرفوا لي فيها هادشي بارك عليكم بلا ما نكثروا. نقدروا كاع نهضروا شويه على فرينيل عاوتاني حتى هي نهضروا على فرينيل يعني سي اون فو تراسي باغ اكزومبل هاد لي طونسيون هادو كيفاش غادي يكونوا في فرينيل باش ما نكثرش لكم الفيديو باش الفيديو ما يطولش. حيت حنا قلنا كتهمنا 2 3 2 3 4 هما المهمين. بالنسبه لي هذه واحد 5% alors que هادو 95% ديال الضغط هما المهمين. الوغ الا بغيت نرسم هادشي فريني بغيت نرسم طونسيون V1 V2 V3 يعني بغيت ندير اون كونستركسيون فيكتوريال ياك. الا خديت بيان سور هذا هو لوريجين ديال لي فاز باش نيت نذكركم شويه بلا كونستركسيون دو فرينيل ou bien la construction vectorielle origine des phases. فراه اوتوماتيكمون V1 ريجينا ياك. هذا هو V1 طونسيون V1 و V2 120 درجه يعني V2 غيكون هنا. دونك هنا كاينه 2 بي sur 3 120 دوغري و V3 بيان سور غتكون هنا. V3 نديرو هنا فيكتور دي فيكتور نديرو هنا اون هادي. شوف ملي كنخدم بلي فيكتور كتسمى
construction de Fresnel ou bien construction vectorielle. Mais les complexes, c'est une représentation complexe ou bien une construction. Alors, d'abord, le couplage en triphasé. Donc, on a un réseau triphasé équilibré, c'est-à-dire que les phases est neutre. Donc, هذه L1, هذه L2, هذه L3, هذا le neutre, pardon. Donc, tension simple, phase neutre, tension composée, phase. Trois tensions simples, trois tensions composées. La valeur efficace de la tension composée égale à racine 3, la valeur efficace de la tension simple. C'est une démonstration, mais on va bien sûr faire le résumé. Ça reste un résumé, plan de résumé. Ça fait. Alors, on a bien sûr, on peut brancher des charges monophasées comme on peut brancher des charges triphasées. On branche des charges monophasées entre phases neutres, ça ne pose pas de problème. Pour le cas triphasé, on peut pas. Déjà, c'est quoi une charge triphasée? Une charge triphasée est les impédances complexes. Charge monophasée, qui est une impédance complexe. Charge triphasée, il y a les monophasées, il y a les impédances complexes. Les impédances complexes. Donc, l'impédance complexe, l'oula, Z, équilibré, c'est-à-dire qu'on équilibré, même équilibré. يعني Z1 égale à Z2 égale à Z3 égale à Z. هذه équilibré. راه باش تحصل على un système, شوف ندير لكم un système triphasé, c'est-à-dire un réseau triphasé plus une charge triphasée. Système triphasé équilibré, réseau triphasé équilibré plus charge triphasée équilibrée. Réseau triphasé équilibré, les tensions simples ont la même valeur efficace et sont déphasées les unes des autres mieux. Et les tensions composées ont la même valeur efficace et elles sont déphasées les unes des autres mieux. Ça fait. Charge triphasée équilibrée, triphasée les impédances complexes. Ou les impédances complexes sont égaux. Il y a le même module, même argument. Il y a Z1 égale à Z2 égale à Z3. Non. Ça fait. Très bien. Alors d'abord, هذا هو le réseau triphasé. Le réseau triphasé équilibré. اللي كنكتب لك triphasé بحال هكا كنمثلها بحال هكا وهذه c'est une charge triphasée. D'abord, est-ce que je peux connecter ma charge triphasée avec le réseau? واش ملي غنبرونشي مثلا ملي غندير لي كونيكسيون يعني غنجيب هاد لافاز مع هاد لافاز وهاد لافاز مع هاد لافاز وهاد لافاز مع هاد لافاز وغنخلي النوت ما نقربش ليه. est-ce que la charge va fonctionner? Il va pas fonctionner. علاش؟ حيت il doit être couplé. دونك حنا غنمشيو لا بارتي دابا numéro 2, couplage ديال les charges en triphasé. Une charge triphasée, on doit la coupler avant de la connecter avec le réseau. Ok, il y a bien sûr deux types de couplage. Deux types de couplage décrits. Donc, les bords de les impédances. Il y a un couplage appelé un couplage étoile ou il y a un couplage appelé un couplage triangle. Il y a un couplage delta et un couplage D. Parfait. Alors, le couplage. Donc, les deux types de couplage, on va voir faire le résumé. Deuxièmement, couplage. Voilà, couplage en triphasé. Donc, il y a deux types de couplage. Qui est le couplage étoile ou qui est le couplage triangle. On va jouer la question qui a l'indication sur le réseau, qui a l'indication sur la charge ou qui lequel doit être le couplage de la charge sur le réseau. Donc, le réseau, les phases est neutre. Le neutre, on va le khadar. De même, le réseau qui est le même, le réseau il change pas de valeur, il change pas d'indication. Donc les phases est neutre. Donc c'est le neutre. Là la charge va coupler en étoile. Il y a toutes les impédances Z ou on couple en étoile. On dit le étoile. Voilà. Donc et je récupère les bornes. Et le point qui sont au milieu, ça représente le neutre. Donc elle dit Z complexe, Z complexe, Z complexe. De même, triangle, il y a les impédances, on va comme un triangle. Là, c'est le مثلث. les impédances. Et je récupère mes trois bornes. هنا كتلاحظوا بأنه le neutre ما يمكنش يخرج ما كنخدموش به. Donc triangle ما كاينش le neutre. Z complexe, Z complexe, Z complexe. D'abord je fais la connexion. هاد la phase مع هاد la phase, هاد la phase مع هاد la phase, هاد la phase مع هاد la phase, le neutre avec le neutre. La phase مع la phase 2 مع la phase 2, la phase 3 avec la phase 3, le neutre n'existe plus. Est-ce qu'il y a tension هذا ما بين الفاز وفاز؟ اش كيتسمى tension composée.
ما بين فاز وفاز. واش كيتسمى هاد لا طونسيون هذا اللي ما بين لا فاز و لو نوتر؟ هاد النقطه راه هي النوتر. دونك هذا طونسيون سامبل. دونك لا طونسيون اللي كيكون او بور ديال شاك امبيدونس و بيان شاك امبيدونس هو لا طونسيون سامبل. لا طونسيون ما بين فاز و نوتر ما بين فاز وفاز هو طونسيون كومبوزي. الوغ اش كيتسمى لو كورون اللي كيكون داخل زد؟ هذا كيتسمى جي. هذا كيتسمى لو كورون دون لا شارج ou bien le courant par phase ou bien en phase. و لو كورون اللي كيكون جاي في لا لين هذا كيتسمى لو كورون اي، كيتسمى لو كورون دو لين. دونك عندي اي وعندي جي وعندي في وعندي او افيك اي راه ايكال جي. هانت اي ايكال جي غتدفق هنا كامله. دونك لو كورون دو لين كيساوي لو كورون بار فاز. نقولها اورالمون ما نكتبهمش. كورون دو لين كورون اون فاز ou bien كورون بار فاز. صافي كيتساوى. ولكن طونسيون كومبوزي ديجا قلنا راه ايكال راسين 3 طونسيون سامبل. Tension composée égale à racine 3 tension simple. C'est le couplage étoile. On a couplé notre charge équilibrée triphasée en étoile sur le réseau. Il y a une certaine indication. Déjà, on a une tension composée. On a une tension simple. Alors, le courant qui est dans le Z qui est J. Le courant dans la charge ou bien le courant en phase ou bien le courant par phase. لو كورون اللي كيكون جاي في لا لين تاع الريزو، لا لين تاع الريزو كيتسمى اي لو كورون دو لين. هنا كتلاحظ بان اي ما كيساويش جي، بحال كيتقسم ولكن ما كيتقسمش بهذيك الطريقه تاع الكونتيني. ما نقولش لي اي راه كيساوي جي راه كيساوي اي سيغ دو. داكشي في الكونتيني. حنا في الالتيرناتيف، هاد لا ديستريبيسيون ما كتمش بالطريقه اللي انت كتخمم فيها دابا بالطريقه نتايا، حيت نورمالمون كنخدموا بلا نوطاسيون كومبلكس. المهم هاد الصريف انليزيم مره كنبغي نهرب. دونك هنا لا غولاسيون ما بين الكورون دو لين والكورون بار فاز هي راسين دو 3. صافي. دونك هذه اللي عقلتو سميناها لا غولاسيون نيميرو 1. هذه دابا غنسميها لا غولاسيون نيميرو 2 وهذه غنسميها لا غولاسيون نيميرو 3. اي كنكونوا بالتالي كملنا مع الكوبلاج اون تريفازي. بقات فيه كايسيون وحده. اشنو كيقول لك؟ نديرو ان اكزومبل باش يبان لكم هنا مزيان. اكزومبل اش كيقول لك؟ كيقول لك عندي ان ريزو ياك وكيعطيك لانديكاسيون ديالو. لانديكاسيون تاع الريزو ديما كتكتب بهذا الشكل. متفقين؟ ديما كتكتب بهذا الشكل طونسيون سامبل طونسيون كومبوزي. مثلا لانديكاسيون 230 400. نديرو حنا لو كا جينيرال كاع. كيقول لك لانديكاسيون ا بي مثلا 230 400 690. هذا ديما كيكون سامبل وهذا كومبوزي. دائما هذه في وهذه دائما هذا سامبل وهذا كومبوزي. يعني هذا بيناتهم خاصها تكون شحال؟ تكون راسين 3 230 400 690 اكسيتيرا. دونك هذه كتسمى لانديكاسيون تاع الريزو. لا شارج هي عندها اون انديكاسيون. لا شارج لانديكاسيون ديالها هي عندها طونسيون سامبل وعندها طونسيون كومبوزي. كنرمزو ليه بالسي دي. هذا الطونسيون سامبل ديالها وهذا الطونسيون كومبوزي ديالها. دونك شنو هي هذه؟ لانديكاسيون تاع الريزو. شنو هي هذه؟ لانديكاسيون دو لا شارج. متفقين؟ الوغ ملي كيعطيك لانديكاسيون تاع الريزو كيعطيك لانديكاسيون تاع لا شارج كيطرح لك السؤال كيقول لك كيل دوا تيتر لو كوبلاج ديال لا شارج سور لو ريزو. كي بمعنى اخر بالعربيه تعرف كيفاش خاصني نكوبلي لا شارج ديالي يعني الريسيبتور تريفازي ديالي سور لو ريزو. واش خاصني نكوبلي اون تريونغل او لا خاصني نكوبلي اون ايطوال؟ انا نعطيكم واحد لاستيوس مزيان. استيوس باش تعرفوا بها نيشان. شوف بارفوا كيطرح لك هاد لا كيسيون بلا ما كيقول لك جيستيفي ياك و بارفوا كيقول لك جيستيفي فوتر ريبونس. الوغ كيفاش دابا غادي نتعاملوا مع بيان سور مع هاد لا كيسيون هادي؟ كيفاش غادي نتعاملوا معها؟ شوف كنمشيو نقارنوا لا طونسيون كومبوزي تاع الريزو يعني كنقارنوا بي شنو هي بي؟ هي لا طونسيون كومبوزي تاع الريزو. كنقارنها مع من؟ مع لا طونسيون سامبل ديال لا شارج. ديما شنو هي سي؟ لا طونسيون سامبل ديال لا شارج. شنو هي بي؟ لا طونسيون كومبوزي تاع الريزو. كنقارن بيناتهم. الا كانت بي ايكال سي يعني الا كان هذا الرقم اللي كاين هنا كيساوي هذا الرقم اللي كاين هنا كنقول بان خاصها تكوبلا تريونغل. الا كان بي يخالف سي يعني هذا الرقم اللي كاين هنا ماشي هو الرقم اللي كاين هنا يعني الطونسيون كومبوزي ديال لا شارج ما كيساويش طونسيون كومبوزي تاع الريزو ما كيساويش طونسيون سامبل دو لا شارج. خاصك تعاود تاكد حاجه اخرى. خاصك تاكد بان بي ايكال راسين 3 سي. دو كونديسيون جوج شروط. عاد خاصك تقول بان خاصها تكوبلا اون ايطوال. صافي اكزومبل باش تفهموا مزيان. réseau
230 400. هذه لانديكاسيون تاع الريزو شارج. شوف بارفوا اش كيقول لك ان ريزو 400 الا عطاك غير وحده راه كيعطيك طونسيون كومبوزي. بارفوا كيقول لك عندي ان ريزو دانديكاسيون 400 راه ديك 400 راه هي اللي هادشي اللي عطاك راه هو بي راه هو طونسيون كومبوزي. ديما كيعطيك لي طونس كيخدموا دي طونسيون كومبوزي والكورون اللي كيعطيك راه سو سون دي كورون دو لين اي ماشي جي. لا شارج مثلا حتى هي 230 400. اشنو قلنا على حساب هاد لاستيس on compare la tension composée de la charge avec la tension composée sur le réseau avec la tension simple de la charge. عندك 400 230 ها مخالفين دونك انا في الحاله رقم 2 ياك هذه الحاله رقم 1 دونك عندي بي تخالف سي. خاصني نزيد نتاكد راه يسوفي با ان هذه تخالف هذه خاص هذه تساوي غا سين 3 هذه. الا شديتي 230 ضربتها في غا سين 3 غتعطيك 400. دونك عندي هذه فيريفي وعندي هاد لا كونديسيون فيريفي دونك غتكوبلي اطوال غتقول لي دونك لا شارج ياك doit être couplé en étoile sur le réseau d'indication de 130 400 sur le réseau. Ça fait. Il est égal de justifier votre réponse car la tension composée sur le réseau est différente à la tension simple de la charge. Ça fait. Il est égal de justifier votre réponse car la tension composée sur le réseau est différente à la tension simple de la charge. C'est comme un deuxième exemple. Alors, on a 230 400 pour avoir 496. Je vais changer le réseau. Mais on a 496. وبالفعل الا شديت 400 وضربتها في غاسين 3 عطاك 690. لا باردون غادي نعوضوها بشحال 230 400 230 400 غنخلي هذا هو غنخلي الريزو 230 400 جو في شونجي لا شارج 400 690 صافي. الوغ اش قلنا حنايا دابا شوف دابا لو ريزو بقى هو جي كونسيرفي لو ريزو مي جي شونجي لا شارج. واش ملي غنشونجي لا شارج بيان سور مي شونجيت لا شارج يعني ديك لا شارج il va changer de couplage اما il va prendre le couplage étoile ou bien le couplage triangle. Donc comme toujours on compare la tension composée sur le réseau مع la tension simple de la charge. يعني غنكومباري 400 هذه هي بي مع 400 الاخرى اللي هي سي. بي تساوي سي 400 دونك لو كوبلاج تريونغل. غتقول لي دونك la charge d'indication 400 690 doit être couplée en triangle sur le réseau 230 400. Et là, justifie votre réponse, tu vas répondre par la réponse suivante, car la tension composée sur le réseau est égale à la tension simple de la charge. C'est le couplage.